وملا نهير اليوم ربيعي حر. ان شاء الله نهاركم زين وايامكم فرح وسرور، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة، ان شاء الله ايامكم ديما افراح ومسرات، وربي ان شاء الله يعطينا ويعطيكم الوقت الطيب ويسهل لكم ما تتمنوا ويفرج عليكم وعلينا يا رب العالمين، امين. اليوم تقعدت الصباح كيما مالفة، علفت الدجاجات وغسلت الصابون، وغسلت الماعون، وقلت تو نرتاح شوي ونمشي نركب الفطور. هذاك هيك يعني نباتوا عليه نصبحوا عليه كل يوم هكاك. هذاك هو الحبل على الجرار. ان شاء الله نعدوا النهار لاباس في صحة. واليوم نهار سخون بالكدا، نطيب الفطور نفطروا. وبعد نمشي نعمل دورة في الطبيعة، نشم شوية هواء، لازم معايا دبوزة ماء كويستي، نمشي نعمل دورة نتفرهدوا شوية مادام ربيع. الدنيا سخنت شوي، هو الربيع جو باهي. هاي شوشو مازالت تكمل في فطورها، هاو بطريق جاي يجري، يزي يا بطريق يزي. هاو طلع علي فوق كتفي، نخزرو بطريق كيفاش يطلع علي فوق كتفي. ها شفتوه كي صغير، ها يطلع عسل ويقعد قاعد يلعب. شفتوا بطريق كيفاش؟ ها جا وحده. ها يهبط بركة بطريق يزي، يا عاد هيا بطريق اهبط، خلينا نمشي نكمل قضيتي، تو بعد نخرج ندورو شوي. هيا بطريق اهبط. هيا فول جيتي مش تكملي فطورك؟ هيا.